السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات وهو عن الجذور، والمطلوب تبسيط الجذر التربيعي للأعداد أسفل الجذر. هنا 5 أس 10 على 10 أس 5 على 5 أس 10 على 10 أس 5 بتساوي كام؟ طبعا بدون استخدام آلة حاسبة يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات، وهذه مسألة عن الجذور. يوجد قائمة أخرى تحتوي على شروحات ومسائل متنوعة من الجذور. نبدأ الفكرة والطريقة. هنبتدي نتعامل مع هذه المسألة. هنعمل هنا علامة الجذر التربيعي، يبقى هنا دي بتساوي 5 أس 10 زي ما هي بتتكتب، مفيش أي مشكلة. أدي 5 أس 10. هنا علامة إيه؟ قسمة، فنحولها لعلامة ضرب. وطالما إن إحنا حولنا دي لعلامة ضرب، هنا دي كانت 10 المفروض على إيه؟ 1، فنبتدي إن إحنا نقلب تبقى 1 على 10 أس 5. نفس الشيء هنعمله هنا، يبقى في نفس الموضوع هيكون دي هنا كان أسفلها 1، يبقى يكون هنا 1 على 5 أس 10. هنا نفس الشيء، في هنا كان دي أسفلها 1، يبقى 1 على كام؟ 10 أس 5. ونبتدي نشوف في اختصار 5 أس 10 أهي تختصر مع 5 أس 10 من المقام هنا. فبيبتدي نشوف هنا بعد الاختصارات القيمة بتاعتنا هتكون عبارة عن 1 على 10 أس 5 مضروبة في 1 على 10 أس 5. وطبعا احنا عارفين ان 10 أس 5 لو جينا نضربها في 10 أس 5 بتساوي 10. هنا نجمع الأسس، يبقى هنا 5 و5 10، يعني ده هتكون 10 أس 10. فبالتالي دي هنا هتساوي معايا، هنا ناخد علامة الجذر التربيعي هنا فوق في البسط، نضرب بسط في بسط يبقى 1. تحت المقام هيكون زي ما اتفقنا 10 أس كام؟ أس 10. ودي طبعا بتساوي هنا 1 على 10 أس 10. الكل هنا احنا هنا ممكن ايه نشيل ال10 دي لان ونخلي دي الكل أس ايه 10. وهنا الجذر ده انا بتخلص منه ازاي؟ بتخلص منه الكل هنا هيكون أس ايه نصف. وطبعا هختصر ده على الاتنين هنا فالواحد، وهنا على الاتنين يكون الناتج 5. فبالتالي هيكون الناتج فوق في البسط 1 وتحت في المقام 10 أس 5. وهذا هو تبسيط لناتج عمليات الجذور اللي كانت موجودة معنا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.